السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة فاطمة الزهراء العبداللهوي تيفي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأحوال جيدة. فيديو اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم بيتزا بعجين مميز كتجي زوينه وبدون مجهود وبحشوه لذيذه جدا. فبقوا معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجو 3 الكيسان من الدقيق الابيض اللي هو الفورس، عبار ديال كأس العنبة كما كتشوفوا نوعية ممتازة. غادي نحتاجو القليل من الزعتر والقليل من الملح، معلقة صغيرة ما عمرهاش من الملح، كأس من الدقيق الأصفر اللي هو الفينو، كأس ديال العنبة، نص كاس ديال زيت الزيتون، معلقة كبيرة من خميرة الخبز حبوب، ومعلقة كبيرة من السكر والماء. احتاجيت 3 الكيسان يكونوا دافي، الماء ما يكونش سخون بزاف وما يكونش بارد، يكون دافي. غادي نحتاجو شي اناء ولا القصريه، غادي نكبو الدقيق والزعتر والملحه، غادي نضيف عليهم كاس ديال الفينو كما قلت لكم، عبار ديال كاس العنبه اللي يكون ديجا غربلناه من قبل. نخلطوه مزيان كما كتشوفوا. غادي نضيف ملعقه ديال السكر وملعقه ديال خميره الخبز. الا عندكم ديك خميره الخبز اللي تكون معجنه ديروا حتى هي معلقه. المهم الخميره اللي عندك ديرها هي الحبوب ديك اللي كتكون معجونه. المهم هي الخميره خاصها ضروري دار معلقه كبيره. دابا غادي نضيف القليل من الزيت العود والباقي غادي نخليه حتى من بعد، يعني حتى هاد الدقيق كله يشرب ليا هاد الزيت. عاد غادي نضيف داك الزيت اللي بقى كما كتشوفوا. هاد الطريقه راه جد سهله، يعني ما فيهاش شي مجهود بزاف. غادي نحتاجو ما كتحتاج زعما تلكيها ولا، يعني غادي نجمعها بالماء وصافي ونخليوها تخمر. دابا ضفت داك الزيت اللي بقى كما كتشوفوا. دابا راه الفيديو واضح، وهاد العجينه راه زوينه، والعجينه كتجي رطبه ماشي زعما قاصحه، كتجي العجينه رطبه بهاد الطريقه. يعني غير جربوها. المهم دابا فاش درنا الزيت وتجانس لينا مع الدقيق، عاد غادي نضيف دابا الماء اللي يكون دافي ما يكونش سخون، يكون دافي شويه. دابا راه الحال سخون ورمضان. غادي تحتاجوا هاد العجينه ديروها دابا. نتمنى انكم تجربوها. كما كتشوفوا راه كنضيف غير شويه بشويه ماشي بزاف، ما تكبوش الماء مره واحده. حنا بغينا العجينه تكون يعني ما جارياش وتكون عاوتاني ما تكونش قاصحه، تكون رطبه. حنا نجمعوها ومن بعد نخليوها تخمر. الفيديو راه موضح لكم كل شيء. واللي عندها الماكينه ديال العجينه راه تلف هذاك الشيء كامل والماء تبقى تكبي بشويه بشويه تجمع ليها صافي تخليها تخمر. هانتوما دابا راه تجمعات، تبقى شويه الدقيق غنضيف ليه شويه الماء
صافي. يعني راه داك الماء اللي قلت لكم، داك القياس ديال الماء اللي قلت لكم هو اللي غادي تحتاجو بالضبط. غير هو كل واحد على حساب الدقيق، حيت كاين الدقيق اللي كيشرب. هذا هو الاشكال اللي كتلقاي بالنسبه للماء. يعني نتويا ديريه تتجمع لك صافي. ها هي راه ما جارياش وما قاصحاش كما كتشوفوا. صافي تتجمعات لينا ما بقاتش جاريه، وغادي نحطها. يعني غادي نتركها شوي تخليها تخمر. ندوزو دابا باش نشوفوا الحشوه اش غادي نديرو فيها. غنجيبو بصله وحده، غادي نقطعوها قطع طوال كما كتشوفوا على هذا الشكل. المهم البصله كلها غادي نقطعوها بحال هكا. وبالنسبه للحشوه راه كل واحد يدير داكشي اللي عنده في الدار وداكشي اللي كيبغي، يعني ماشي ضروري. المهم هي العجينه تكون تجيكم كيف قلت لكم تجي رطبه. اما الحشوه راه كيكون على حساب كل واحد شنو بغى يدير. كما كتشوفوا دابا قطعناها على هذا الشكل. غادي نزيد قليل من الزيت المائده، والقليل من الابزار، غير شويه ما تكتروش. المهم انا راه درت غير شويه نتوما كما كتشوفوا. وغادي نديروا القليل من الملح، يعني شويه الملح اللي غادي نديروا في هذه البصله. صافي نخليوها تشحر شويه. ما تخليوهاش طيب بزاف، غير شويه تشحر ونحيدوها. المهم دابا راه حطينا البصله تشحر، نحركوها ما تخليوهاش تحرق لكم. ضروري ما تبقاو تحركوها مره. بغيناها تشحر شويه، مازال غادي تكمل الطياب في الفران. والحشوه نتوما ديروا اللي عندكم في الدار، الكفته ولا الطون ولا الدجاج. يعني ماشي ضروري ديروا انا غادي ندير الطون ولا انا غادي ندير الكفته عفوا. نتوما الا عندكم الطون ولا الدجاج ديروه. المهم تخليوها شويه وتنحركوها عاوتاني. دابا ها هي راه طابت كما كتشوفوا. طاب نص طيبه، حيت باقي كما قلت لكم قبيل راه باقي غادي تكمل طيابها في الفران. المهم دابا تنحرك حتى ديك البصله كلها تشحر لينا. ماشي حيت خاصك تحركيها مزيان باش ما تكونش شي بصله ما طيباش. اش كنقول لكم كل شويه بقاو تحركوها. صافي غادي نبقاو تنحركوها مزيان. بالنسبه لاصوص ديال مطيشه درت 2 مطيشات حكيتهم، حيت منهم ديك الزريعه اللي كتكون فيهم الوسط. ضفت دابا القليل من الملح، القليل من الابزار، يعني قلل من
من راس معلقة تحميرة هي نص راس معلقة صغيرة، وغادي نضيف الزعفران هو الكركم نص راس معلقة. المهم راه الفيديو موضح كل شيء. وغادي نزيد شويه ديال الزعتره ولا الزعتر يعني اللي عندكم، نحكو هكا نخلطوه مزيان. نديرو واحد 2 معالق ديال زيت العود، راه درتهم انا في الاول. نخليو دابا لاصوص ديال المطيشه طيب، لاصوص طوماط طيب مزيان. بالنسبه للبصله صافي راه طابت، صافي وغادي نطفيو عليها دابا. في نفس المقله اللي قلينا فيها اللي شحرنا فيها البصله تنجيو كنقطعوا في 2 فلفلات حلوين قطع هكا طوال كما كتشوفوا. غادي نضيفوا عليه شويه الزيت والقليل من الابزار وشويه ديال الملحه، ونخليوها حتى هي كتشحر مزيان. كما كتشوفوا نحركوا ديك الفلفله نشحرها شويه. انا درت الفلفله الخضراء، نتوما الا عندكم فلفله حلوه الصفراء والحمراء ديروها تيجي الشكل ديالهم زوين بزاف. غنخليو الفلفله تشحر مزيان ولاصوص ديال المطيشه نخليو حتى هو كيطيب. المهم انا هادشي حتى جيت في الحشوه ديالي. لاصوص الطوماط غادي نزيد مطيشه الحك، معلقه كبيره ديال مطيشه الحك، خلطو مزيان. بالنسبه للاصوص غادي نخليوه يطيب حتى يشرب داك الماء ديال ما يبقاش يكون فيه داك الماء. صافي الفلفله حتى هي راه تشحرات. هانتوما بقاو تحركوها، هانتوما كتشوفوا غير تشحر لينا مزيان طفاو عليها صافي. المهم نتوما بقاو كتحركوها باش ما تحرقش لكم وفي نفس الوقت ما يطيبش جهه وجهه، ما تكون طيبه.
صافي. دابا الا طابت لكم طفيو عليها. هانتوما غادي نوريكم كي كتجي. صافي كتجي على هذا الشكل. نوريكم دابا لاصوص ديال المطاشه كي كيجي زوين بزاف. صافي فاش كطيب لي يطيب لينا لاصوص والفلفله كنجيبو العجينه ديالنا كنلقاوها خمرات، غندلكوها واحد شويه نخرجوا منها داك الهواء كيكون، ونفرقوها نقسموها قطع على حسب نتوما اش بغيتوهم صغار بغيتوهم كبار. انا غديرهم متوسطين كما كتشوفوا. العجينه كتكون رطبه، راه واضح الفيديو. القوام ديال العجينه كيجي زوين بزاف. كنتمنى انكم تجربوا هذه الطريقه وتردوا عليا في لي كومونتير كي جاتكم، واش عجبتكم ولا لا. المهم سطح العمل يكون نقي كما كنقول لكم ديما. نخليو هذوك 3 يرتاحوا. دابا غادي نقرصوا مزيان العجينه ديالنا تكون على شكل يعني مدور. نقرصوها مزيان على هذا الشكل كما كتشوفوا. ما تكونش غليظه وما تكونش رقيقه بزاف، العجينه تكون متوسطه. نجيبو الطاوه فين غادي نطيبو كما كتشوفوا. نزيدو نقرصوها الا بانت لينا مازال غليظه العجينه نقرصوها مزيان. غادي نجيبو شي فورشيط ضروري من هاد العمليه باش ما تنفخش لكم في الفران، والفران اللي يكون ديجا سخون. يعني غادي ندخلوها طيب نص طيبه باش نعمروها دابا بالحشوه. ندخلوها للفران ودابا غادي نقرص دوك 3 اخرين كيف درت الاولى غادي ندير لهم حتى هما غنقرصهم مزيان.
الفيديو واضح. ما سرعش الفيديو باش تشوفوا طريقة تقصوها مزيان. شو السمك ديالها كي كيجي، يعني ماشي رقيق. المهم دابا غادي ندرس دوك اللي باقيين باش تشوفوا كي كيجيو على هذا الشكل متوسطين. دابا فاش طابت لينا العجينه ديالتنا، طابت نص طيبه، غادي نحتاجو البصله والفلفله اللي ديجا طيبنا ولاصوص ديال المطيشه والكفته والفرماج والزيتون. غادي ندهن العجينه ديالتنا بلاصوص كتشوفوا، دهنوها مزيان. ندهنوها بلاصوص ديال المطيشه كيجي غزال المذاق ديالو. نتمنى انكم تجربوه وتشوفوا كيف كيجي. دابا فاش دهنا العجينه ديالنا كما قلت لكم راه طيبناها نص طيبه، غادي ندير شويه الفرماج او فرماج نتوما ديروا موتزاريلا ولا خلطوهم بجوج. كما كتشوفوا بالنسبه للكفته نتوما ديروا الطون ولا الدجاج، يعني اللي عندكم. هاد الطريقه راه كتجي زوينه باش تجي معلكه باش كيطيب الفرماج. دابا غادي ندير شويه البصله ونزيد حتى الفلفله غادي نديرها من الفوق. نزيد البصله عمرو البيتزا مزيان.
غندير دابا الكفتة على هذا الشكل، حيت الكفتة غادي طيب في الفران، ما طيبتهاش قبل. هانتوما كما كتشوفوا راه هذا الفيديو واضح، الطريقه راه واضحه، نتوما ديروا القياس اللي بغيتو. غنزيد الفرماج من الفوق، نوزعو عليها كامل. نزيدو شويه الزعتر، ندير شويه الزيتون، زيتون كحل يدو ليه العظم. الزيتون كيجي في البيتزا غزال بزاف. غنحيدو ليه العظم كما قلت لكم وغادي نديروه. يكون الفران ديجا راه سخون، شعلنا عليه حيت طابت اصلا العجينه نص طيبه. كما كتشوفوا دابا غادي ندخلوها للفران ومن بعد نرجعو نشوفوا كي جات. هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا، كتجي رائعه جدا، كنصحكم تجربوها. واخا ما دلكناش العجين كيجي رائع والحشوه كتجي لذيذه. كنتمنى تعجبكم وتبارطاجيو الوصفه مع الاصدقاء والعائله، واللي باقي ما مشتركش في القناه يشترك باش يوصلكم دائما الجديد، وشجعوني. كما كتشوفوا غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كي جات. جات غزاله بزاف ورطبه وهشيشه. هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالنا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.